يعني قطع تكون متوسطه. المهم كيبقى لكم نتوما الاختيار واش ديروها يعني بهذا السمك هذا او لا اكبر او لا اصغر، كيبقى لكم نتوما الاختيار. صراحة كتجي رائعة. بالنسبة للبنات اللي بغى يخليها يعاود يخليها في الفريغو واحد نص ساعة على الاقل، حتى ديك الكريمة تشد راسها شوية باش ملي تبغيو تقطعوها ما تبقاش يعني تفرتت ليكم، يمكن لكم ديروها في الفريغو. انا هنايا قطعتها مباشرة، صراحة قطعتها هنايا بال cutter لانه ماضي باش ما تبقاش يعني تخسر ليا، يعني حاولت معاها. صافي هنا البنات كما شفتوا معايا الفيديو وصل النهاية ديالو. كنتمنى يعجبكم هذا ال roulé هذا، صراحة تيجي البنات رائع، وخصوصا داك الذوق ديال ال confiture مع النكهة ديال الليمون تيجي رائع رائع. جربوها وردوا عليا في التعاليق، وهو عجبكم الفيديو بطبيعة الحال ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، والى اللقاء الى فيديو قادم باذن الله.